كي تفهمنا باللي انا ما نقبلش وهو يقبل، مشينا للصاله. كي وصلنا للصاله هذيك دخلونا وبداو يحكوا معانا اذا قابلين ولا لا. لا، بداو يسقسوا فيه، هو قال لهم انا قابل ما عندي حتى مشكل. خزرت فيه انايا، عينيا خرجوا معاه، دار لي براسو هو معناتها اهدري. بقيت انا نشوف مع بابا وتفكرت كل شيء واش دار لي يعني، والتهديدات اللي قال لي عليهم. خلاص ريقي نشف، بقيت انايا نشوف فيه هكا وبديت نرجف وحدي وحدي بلا ما نحس. خرجت من فمي قلت اني قابله. طلعت راسي هكا وشفت معاه، لقيته زعف وتقلق وبدا يخبط هكا في روحه، غير انا حسيت له عينيه حمارو، باين تقلق بزاف. المهم شوية هكا جاو دارونا الخواتم وكملنا كل شي في الليل. كي كملنا وفرزنا الحالة رحت لبيتي، انا قعدت مهمومة ونخمم في صهيب ونقول باينة تقلق من حالته تاع الصباح، يعني تقلق تاع الصح قبيلة ومن خزرات تاعو كون يحكمني يقتلني. شوية هكا صون التليفون، لقيت numéro ما نعرفوش، كوبيت عليه direct، زاد يعني عاود ما هزيتش حتى سمعت صوت message، قريتو لقيتو هو، قريتو قال لي انا صهيب هزي. كي شفتو بلي هو قلبي بدا يخبط في المية، عاود لي هكا هزيت انا نرعش، دخل فيا غير سبان direct، قال لي ما كيش قد كلمتك، OK يا واحد الكلبة ويا فيك وفيك، وبدا يسب فيا ويعيط وقال لي والله وندمك على كل شيء، اصبري برك ونحكمك. انا خفت منه وكوبي direct وكلمه ما هدرتهاش. المهم فاتوا الايامات وهو ما زاد عيط لي ما والو، ما زاد حكى معايا. لا هي انا غير نوجد العرسي اللي بعد شهرين، وصاحبتي كانت معاونتني في كل شيء. بابا طالع فيا حسبته فرحان بيا، وهو في الحقيقة حب يتهنى مني برك. صهيب من نهار هذاك اللي عيط لي ما سمعتش عليه والو، حتى وصل يوم العقد اللي من وراه من بعد سمانه هكا نخرج عروسه من دار بابا. بديت نوجد في روحي، لبست هكا غوب بيضة جاية تحت الركبة بشوية وصندالة عالية شوية جاية blanc cassé، شعري خليته مطلق ولميت شوية من القدام وهبط زوج شعرات هكا على عينيا ودرت شوية مكياج. المهم جيت نقتل في الزين، اللي يشوف فيا يبقى يخزر فيا هكا ويخزر معايا. رحنا انا وبابا خياتي، لقيته هو وبابا وجات معاه صاحبتي ساره. المهم جاي يهبل هو الله يبارك، شفتو قريب دختنا. دخلنا عقدنا وكملنا، وقبل لا نروحو جاليا وقال لي والله غير ندمك عليها ونعيشك في جحيم. انا يا بقيت نشوف فيه، قال لي اصبري برك ونديك لداري. انا سمعت هو قال لي هكا بديت نرجف بصح، صمته ورجعنا للدار. قرب عرسي بقالو يومين، درت الحنة جاو حناولي. المهم جازت روعة روعة. غدوة منين ذاك نضت الصباح بكري وجدوني، جات الحفافة عندي مشطت لي هكا، قلت لها ديري لي حاجة simple وخلاص ما نحبش ال chargé هذيك، ودارت لي مكياج ما بدلتليش الملامح تاوعي بزاف على خاطر انا اصلا نهبل. وكي زدت لبست la robe جاتني روعة روعة. la robe تاعي كانت جاية من ظهرها كامل عريانه ومن جنابها جاية transparent وصدرها شوية عريان، يعني هي جريئة شوية بصح هكا تعرفوا تاع عروسه، يعني مش راح نخرج نختلط مع رجال ولا. كنت في هذاك النهار اسعد انسانه في هذا العالم، بصح ما على باليش واش راه يستنى فيا. ما عطيتش لهضرة صهيب والتهديدات تاعو قيمة. وصل الوقت اللي يدوني فيه، جو هما دخلوا رحبوا بهم، ما لقيته دخل هو شافني، حسيت هو تصدم بيا، عينيه منحاهمش عليا، حتى فاق على روحه وقرب ليا وانا رجليا فشلو، شميت ريحته هذيك رحت فيها. جا قرب هز البرنوس هكا ولبسه لي، قال لي بالك تنحيها وفرصة على يدي، وانا نجبد فيها قلت له وش بيك وجعتني، قال لي بالله فمك OK، قال لي مازال ما شفتي والو. المهم جا خرجني وانا خرجت من دار بابا تحت جناحه وميتة بالفرحه، تهنيت منها. لحقوا بالكم البنات كاملين. المهم تهنيت من همهم اللي كنت عايشاته، وبديت نتبسم انا ونسيت واش يستنى فيا. المهم ركبني في الطوموبيل وطلع وبدا يسوق هكا ومكرز مكرز خلاص. قال لي مالا درتي رايك؟ قال لي استناي برك وندير رايي فيك. انا خفت وبديت نرجف. شاف معايا قال لي خافي خافي من حقك، اصبري برك في الليل وش تشوفي وش يصرالك. انا رحت فيها من الخوف وصبرت روحي وخلاص. وصلنا la salle، جوزنا العرس هايل هايل، كل شي جاز بالطبع والشان. المهم لحق الوقت اللي يديني فيه، جات اختو هكا توصي فيا وتضحك، ورحنا انا وياها للدار. معناتها دارو هو كان عنده دارو وحده، تهبل تهبل. كي شفتها حليت فمي. كي وصلنا هبط الفاليزات هكا ودخلني للدار. المهم هو دخل وما نعرف وين راح، وانا بديت ندور في الدار هذيك. فيها hall كبيرة وصالة وكوزينة واسعة الله يبارك، تهبل مخدومة الله يبارك، ومفرشها كلش عصري. درت من الجهة الأخرى كاين زوز بيوت هكا قدام بعضهم، وبيت من جهة خلاف، و toilette و salle de bain، وقدامها هكا شوية لقيتو عيط لي سلمى سلمى أرواحي. أنا يا خلاص أول مرة يقول اسمي، حكمتني الرعدة وهو يعيط قال لي وينك هذا أرواحي. دخلت ال chambre لقيته قاعد فوق السرير يستنى فيا. قال لي اغلق الباب. أنا خفت، عيط وقال لي اغلقي الباب. انا طرت من بلاصتي اغلقتها. قال لي اروحي هنا. قلت له وشنو؟ قال لي اروحي. قربت عنده هكا قال لي واش ندير لك دركا؟ علاه عندتيني ودرتي هايك؟ علاش دمرتي حياتك وحياتي؟ وبدا يلوم فيا ويسب ويعيط، حكم روحه بالسيف وانا نبكي. يقول لي يا اقفلي فمك ما تبكيش، ويخبط في الحيط هكا. قال لي انتي اللي وصلتي روحك هنايا. حكمني هكا من ذراعي قال لي انا ما نحبكش، نكرهك، ومن نهار عانتيني زدت كرهتك، زدت عفتك اكثر واكثر، فهمتي ولا لا؟ لا ومانيش حابك، فاهمه؟ وانا ذوكا مانيش حاب حتى نخزر فيك يا واحد لا بالتطياح، واحد الكلمة يعني ما تتقالش لحتى تاع خارجين الطريق هذو. هو قال لي هكا وانا ما جبتش خبر، حتى خبطته بكف، خرج عينيه فيا وهو محمر وخلاص ملغش. جبدني ليه وحكمني من رقبتي هكا وبدا يعيط عليا، والله والله غير ندمك عليها، كلش هذا اللي درتيها فهمتيها، اي نعيشك في جحيم فهمتيها، اقسم بالله العظيم صبري برك عليا، طيري من قسم chambre تي من ذوكا، هيا طيري. وبدا يعيط عليا، خرجني وخرج الفاليزه تاعي طيشهم للهيه وقفلها وانا نبكي بالشهقه. هزيت الفاليزات تاعي ورحت لل chambre تاعي خلاف وقفلتها. غدوه منين ذاك نضت الصباح دوشت ووجدت روحي هكا، جيت نهبل نهبل، لقيته هو ناض. لازم نوض يا البنات، اكيد مش راح نبقى نبكي هكا، لازم نلعب لي بلي العرس راه نايض ومن لازم نحسسهم بوالو. لقيته هو ناض، دخل الدوش هكا وخرج. كي شفتو رحت فيها انا خلاه، وحتى هو بقى يخزر فيا، كان لابس survêt noir ومن الفوق ما لابس والو، خزر فيا هكا وراح خبط الباب، ما هدرش معايا حتى. المهم انا ما هدرتش معاه، رحت وجدت روحي انا وداني عقبت صبوحيتي هكا عادي، وجاز كلش شباب، عائلته تهبل وكلهم ناس ملاح، نحبهم ويحبوني، غير هو اللي يكرهني. المهم روحنا وكل هذا فات شهر واحنا على حالتنا هذه، هو اغلبية الوقت يعقبو يجي في الليل وانا نعقب نهارين ندير في الشغل هذاك تاع الدار، ناكل هكا ونقعد نتفرج في ال TV ولا نحكم التليفون تاعي connecté، نفس الروتين يتعاود نفسه كالعادة. هو ما فيقلوش خلاص كيفاش يخرج الصباح بكري وما يرجعش حتى نصاص الليالي. كرهت حياتي وانا وحدي، ما عندي حتى واحد نحكي له من غير صاحبتي، وما نقدرش نحكي لها، نخاف كاش ما يصرى ولا هكا. قلبي طول مغموم. واحد النهار بالجمعة قاعدة أنا في الدار وشتا كانت دايرة حالة برا، ما خرجش هو. المهم قعدنا مع بعض، رحت ندير في الغدانا، درتو هكا وكملت، راح هو صلى وأنا ثاني دخلت صليت وقعدت ندعي في ربي، وندعي في ربي يفرج عليا. كملت لقيته هو دخل الكوزينة ويستنى فيا نسربيلو، حطيت له كلا، لقيته هو شاف معايا وبدا يستغفر هكا. عرفته من لبستي، كنت لابسه شورت هكا ومعها تريكو مرسوم فيه سبونج بوب، ومدايره شعري كاكا ومخرجه شعرات من القدام. كمل راح قعد في الصاله. رحت لحقته قال لي يا تبقاي تلحقي فيا هكذا؟ قلت له الصاله تاعك وقيله ولا. استغفر هكا وقعد وشافني حاكمه التليفون ونضحك. طلعت راسي لقيته يخزر فيا. كي شافني شفت معاه هبط عينيه، زدت ضحكت. هذا قال لي ضحكينا معاك هذا. شفت معاه هكا ما قلت والو، زدت ضحكت هكا حتى لقيته ناض جاي من جهتي هكا، نحل التليفون هذاك ولقاني نتفرج في سبونج بوب، بدا يضحك بسخريه. قال لي نندب على البزوزه اللي جبتهم عندي، وانا وجهي احمر وحس خلاص بلي راح زحفت. نضت انايا وخليته ورحت لبيتي هكا. شوية وصل الليل لقيته يعيط لي، درت روحي انا مسمعتوش. لقيته جا دقدق عليا الباب وحلو، لقاني قاعدة فوق فراشي. قال لي وش بك قاعدة وحدك؟ اروحي تتفرجي معايا، نتفرجوا كيف كيف فيلم هايل هايل، اروحي. وراح هو للصالة. انا حرت فيه، قلت سبحان الله كيفاه راح يتصرف هذا معايا بالملاحة هكا. المهم نصت انا رحت لقيته حاط الفيلم هذا، كان فيلم تاع رعب، وانا واش نقولكم ما نحملهمش كاع كاع، خاف منهم. بدا الفيلم هذاك وبداو اللقطات اللي يخوفوا، ساعة نخاف نخبي وجهي ونتفرج من تحت هكا صوابعي برك. منين ذاك يشوف معايا وينوض يضحك عليا. لقيته ناض جاب الشوكولا وهذوك الطراطق كامل اللي تعرفهم، يعني شيكولا شيبس مكسرات، يعني خير ربي كامل حطهم قدامه، وبدا يتفرج وياكل ويشوف معايا وانا نشوف معاه. ايه شهاني مغرور ومتكبر. قال لي واش قلتي؟ قلت له والو. قال لي اهدري. قلت له يا اخي sportif كيفاه سقيت هذو؟ قال لي واش دخلك، اذا حابة تاكلي ارواحي. خزرت معاه، خلي برك شوية هكا، نضت هكا من جهته باه نديه ناكل شوية. شافني جيت حكمني من يدي وقعدني قدامه، انا نجبد في روحي. قال لي اركحي يخا عليك، وانا يا ريحته هذيك دت لي عقلي خلاص. حط يدو هكا على جنبي ومخلي راسي على صدره وياكل ويوكلني هكا معاه، وساعات كي نخاف نحضنه. وبقينا على هذه الحالة هذيك حتى رقدت انا في حضنه. غدوة الصباح فطنت وحسيت قاعد هكا مساميني ويمسني في شعري وخدودي هكا، حتى حسيته قرب ليا. لعبتها فطنت انايا، لقيته يشوف معايا. نضت هكا رحت شمبرتي نجري وقلبي خلاص راح يخرج من بلاصتو، نتنفس بواحد الصعوبة بشوية حتى كالميت روحي. المهم فاتوا لي ايامات هو مليح معايا خلاص، يعامل فيا بواحد الحب والحنانه. حرت فيه علاه تبدل معايا كامل هكا، علاه ولا حنين معايا؟ يا اخي قال لي نعيشك في جحيم، علاه تبدل معايا، علاه ولا حنين؟ اسئلة تدور في راسي وراسي هذاك مهموم، غير نخمم برك وما كنتش على بالي واش راه يستنى فيا مع الايام اللي جاية، حزن وغضب وضرب. نكمل لكم ايام اللي فاتوا هذو، هو ولا دايما معايا، يجي وقت الغداء ووقت العشاء دايما معايا، يخرجني ندورو، يشري لي حوايج ولا يفرحني، ما نعرف كيفاش ولات المعاملة تاعو يعني روعه روعه معايا. انا وليت نحبه، وليت نحب ريحته اكثر واكثر، نصيب من بعد شالي. واحد النهار جاي ينوض فيا هكا قال لي سلومتي نوضي، ينوض فيا هكا وقال لي نوضي بنتي. انا سمعت الكلمة هذه رحت فيها ضربه واحدة. قال لي هيا نوضي، قلت له لا لا خليني نرقد. قال لي هيا، قلت له لا لا صهيب بدلال هكا خليني. قال لي ما تنوضيش مالا. بدا يدغدغ فيا هكا وانا نضحك ومن بعد فيه هكا. قلت له خلاص، نضت هكا قلت له دوكا نجي. دخلت انايا اتدوشت، نشفت شعري وبلاكيتو، لميتو كوت جيفال ولبست واحد البلوزة هكا جاية قصيرة وظهرها عريان. انا دخلت للكوزينه بقى يخزر فيا، كلاني من الفوق لتحت، انا حشمات تاع الصح. ورحت قعدت هكا، جا لعندي قرب لي هكا وهكا وهكا، قال لي راكي تهبلي. انا خلاه. ذبت رحت فيها، ما لقيت واش ندير. وراح هو قعد قال لي كي تكملي وجدي شوية قش تاعي وتاعك باه نروحو نعقبو ايامات هكا. قلت له وين؟ قال لي surprise. خزرت فيه هكا معاه وضحكت. قال لي يا يما يما على الضحكة هذيك، les fossettes هذوكا ناكلهم ونفطر بهم. انا حشمت ونضت من بلاصتي، بدا يضحك عليا. وجدت روحي نلبس robe noire قصيرة جاية هكا يعني عند الركبة هكا ولا تحت شوية. طلقت شعري ولبست Converse هكا بيضة ودرت شوية ماكياج، جيت نهبل نهبل. دخل عليا شافني بدا يخزر فيا من فوق لتحت وقرب لعندي قال لي كل فحله تروحي واش راكي لابسه؟ قلت له علاه؟ قال لي روحي. قلت له علاه؟ قال لي متهبلينيش ادخلي بدلي قشك. قلت له علاه؟ حكم راسو هكا بدا ينفخ يعيط عليا ادخلي بدلي قشك، وبدا يعيط هكا بالتطياح ولا نقطعها عليك. كي شفتو هكاكا انا رحت نجري بدلتها ولبست غب اخلاف طويلة. قلت تستاهلي انتي ما تسمعيش الهضرة، حيح فيك بغلة. المهم ركبنا في الطوموبيل وانا نتفرج فرحانة فرحانة، هو ساعات يخزر فيا نتبسم له. وصلنا لواحد الدار هكا تهبل تهبل صغيرة بصح مخدومة الله الله. المهم دخلنا فرينا شغالاتنا وريحنا، كنا يعني مغلوبين من الطريق هذيك. هو دخل ال chambre ريح وانا قعدت برا شوية، لقيته هو يعيط غير سمعته رحت عنده شاف معايا قال لي راح تقعدي هكا بدلي قشك. شفت معاها انا قلت له ايه. رحت تدوشت انا كانت سخانه بزاف، كملت لبست واحد البلوزة قصيرة فوق الركبة وكتافها طايحين وكان شعري مبلول. دخلت la chambre هكا نشف في شعري، غير شافني بقى يخزر فيا وعيني هذوك منحاهمش عليا. انا حشمت منه صح صح وليت طماطيشه. جيت خارجه قال لي وين رايحة؟ اروحي لهنا. قلت له رايحة نشرب الماء وانا نحوس غير نهرب منه برك. رحت نجري للكوزينه، هو شافني بدا يضحك عليا. واش ندير؟ ما قدرتش خلاص نبقى معاه في نفس البلاصة، قلبي راح يخرج من بلاصتو. جيت انايا راح نصب الماء حتى حسيت بيديه حكمني هكا من جنابي وغرس راسو في رقبتي وبدا يشم في ريحتي هكا كالمسك هذاك، وانا غير نترعد. احم احم نفوتوها هذه خير راكم تعرفوا. كنا قاعدين هكا فوق السرير هذاك، من بعد قال لي حبي. انا قلبي خرج، اول مرة نسمعها من عنده. فرحت كي سمعته وقلت له قال لي نسقسيك، قال لي كيفاه كانت علاقتك مع باباك؟ انا تبكمت قلت له عادي. قال لي كان يضربك؟ جاوبيني. عرفته باللي شاف les cicatrices هكا فيا، كي كان بابا يضربني يبقاو فيا هما طول من ضرب بزاف الضرب القوي. مليت راس هذوك ولا هو يسكت فيا كيسمعني نبكي. خلاص انا كنت فكرت الماضية جتني الشهقة خلاص، ولا هو يسكت فيا ويصبر فيا. ارتحت بزاف لهادرته وارتحت بين يديه. المهم عقبنا واحد الايامات شابين بالبزاف ما يتنساوش، وليت نحبو ويحبني وما نقدرش نبعد عليه ولا يبعد عليا ولا نبعدو على بعضانا. الحمد لله يا ربي اللي حققني الامنية تاعي. يا يما وكنا تشوفوا وش راح يصرى من بعدها، حياتي راح تولي كابوس. المهم واحد النهار هكا انا قاعدة وحدي في الدار وهو كان ما كانش. ايا انا كملت شغل الدار وبقيت قاعدة هدرت مع ساره هكا حتى نلقى في message لحقني. كما قلت لكم لقيت message لحقني من عند محمد. يا يما على هذا راه يبعث لي دوكا، ما حكيتش معاه انا حتى لقيتو عيط لي كوبيت عليه. علاه راه يعيط لي وش يحوس من عند مرا متزوجة وش بيه هذا هبل وقيله. قعدت نندب انايا حتى لحقني message قال لي هزي ولا دوكا نطلع عندك. انا تخلعت قلت كيفاش يطلع عندي هذا، اذا راهو هنا كيفاش دوكا يطلع لي ويعيط لي هكا. وليت هزيت انايا عليه قلت له وش بيك وش تحوس من عندي، هبلت راني مرا متزوجة على راك تعيط لي واش مستحقه مني اخطيني. هو بدا يعيط عليا ويسب. وانا قعدت غير نعيط عليه بالصوت العالي هذيك، نلقى غير في واحد من ورايا هكا عيط لي. يا يما خلاص صح الموت، ركايبي هذوك فشلوا، ما قدرتش ندور عنده، عرفتوا باللي صهيب رجليا فشلوا خلاص، ركايبي هذوك ما قدرتش نوقف عليهم، راح نطيح ما قدرتش، وليت غير نترعد وحدي وحدي. عيط عليا وجا جبدني هكا قال لي وش بيك؟ مع من راكي تهضري انتيا تحكي؟ قلت له والو والو. وجيت رايحة هكا جبدني ليه قال لي وش بيك؟ مع من كنتي تهضري؟ وبدا يطيح لي مع من كنتي تحكي في التليفون؟ هاتي هنا تشوفي. نحالي التليفون مزيا كوبيت عليه. ايا بدا يعيط لهذا ال numéro، mais شفتو عيط عيط، انا بديت نبكي وقلت بلي خلاص اليوم يقتلني. هز عليه وبداو غير يتسابوا في بعضهم. واش راح تحكي مع مرتي؟ قولي واحد الكلب من نيتك، ولا غير اليوم نقتلك، ولا غير اليوم نشرب من دمك. هو غير يعيط وانا خلاه رايحة نموت، ما قدرتش نترعد وحدي وحدي، وقلبي يخبط في الالف على الاخر. اي كوبا هكا وبدا يخبط في روحه. قال لي شكون هذا؟ قال لي جاوبي شكون هذا؟ انا غير ساكته. قال لي ما تجاوبيش. OK ما قدرتش حتى لقيته هز التليفون، نتخلعت يا ربي اذا دركا يدخل للفايبر تاعي يلقى محمد ويلقاني حاكيه معاه هذيك الضربة الكبيرة، ويلقى كامل وش هدر معايا، وهو يقول لي نحبك وانتيا تاعي وغير ليا. دخل صهيب قرا كلش، قرا كلش، انا ميته بالخوف. ايا نلقى فيه غير هجم عليا كل وحش هذاك يضرب فيا ويعاود يضرب ويعاود بالكفوف بالكتبيات، ما خلى فيا حاجة. ولا يعيط قال لي علاه حكيتي معاه؟ علاه درتي فيا هكا؟ علاه؟ وبدا يضرب ويعاود. انا خلاها ما قدرتش خلاص، وليت غير نبكي ونعيط. فكرت الايام تاع زمان كيما كان بابا كي كان يضرب فيا هكا كلا المتشرده هذيك، تفكرت الكره تاعو ليا، جز كلش عليا قدام عينيا، حتى حسيت بواحد الخبطه على كرشي دوختني، وحسيت حاجة سخونة تهبط من تحتي هكا، تغاشيت. كيف طنت لقيت روحي في السبيطار ومانيش قادرة خلاه، حتى حسيت روحي مكسرة في كل بلاصة. غلبت انايا صح من كلش، وتفكرت صهيب وهو يضرب فيا كل وحش. قلت بين روحي اذا هو الشخص اللي انا حبيته صح دار لي هكا. بقيت نبكي بالشهقة واني منيش قادرة. ايا دخلت علي الطبيبة قالت لي ما تعيش روحك، راكي خسرتي الحمل تاعك ولازم تريحي مليح. كي قالت لي الحمل تاعك وانا خزرت فيها قلت لها كيفاش؟ قالت لي كنتي حامل وراكي الله غالب دوكا راكي طرحتي والضربة هذيك جاتك قاوية ما تحملتيش. قالت لي هكا وانا بديت نعيط حتى لقيت روحي انا دايخه، حلت عينيا ومدمره نفسيا جسديا، مانيش حامله روحي خلاص. يا ربي صهيب احسه ما كانش عنده يومين وانا وحدي، هو ما كانش في التسمانه، في التسمانه وانا وحدي، ليتيم يتيم، ليتيم الام هو ليتيم، ما كان حتى واحد يطلع ليا. واليوم ما نخرج وجدت روحي انا وقلت نروح وحدي وخلاص، وش راح ندير؟ كما قلت لكم وجدت صوالحي كامل وهزيتهم، لقيته دخل من الباب هكا شاف معايا، هزي صوالحي هكا ركبني في الطوموبيل ورحنا. كلمة ما قالهاش، ما خسرش مين با فيا وغير يستغفر. وصلنا للدار، دخل لشمبرتو وقفلها، وانا دخلت لشمبرتي وقفلت الباب ونبكي. عادوا ايامات هكا وحنا ما نشوفوش خلاص في بعضنا، هو ما راهو يجي و déjà كرهني خلاص، وانا كرهته من نهار هذاك اللي ضربني فيه وما اسمعنيش même pas، ما خلانيش حتى نبرر له، كرهته صح. انا غالطه على بالي، بصح من حقي يسمعني ويعطيني فرصة، بصح هو لا وصلني لهذيك الشي كامل. انا من هذا المنبر حابة نقول لكم يا البنات، ابالكم تخلوا لي ميساجات القدم عندكم في التليفونات ولا هكا، كل حاجة تتمحى، كل حاجة تتفاصى، يعني الماضي يبقى ماضي، اخر ما يفسد لك حياتك كاملة. شفتوا انا وش صرا فيا؟ ضربني ضرب مبرح حتى وصلني للسبيطار، وزيد اقتل لي وليدي، نبكي بالشهقه. ونقول انا يا كان حكمني واحد مني وما دارليش هكا. فاتوا لي ايامات ونفس الروتين. اي واحد النهار قلت لازم نحكي معاه، لازم يسمعني. نضت وجدت روحي، انا سقمت روحي، جيت نهبل، درت له الغدا بصح ما جاش. بقيت نستنى فيه طول ما جاش، وصل الاذان تاع المغرب ما جاش. شوية ونسمع في الباب هذاك تحل، رحت نجري لقيته دخل. ما شافش كامل معايا وعينيه ما هزهمش عليا. كنت لابسه روب قصيرة وجاية في ال rose bébé، عريانه من ظهرها وهزها شاريط ومطيشه ومخرجه شعرات منا ومنا. راح اغسلها هو ودخل الكوزينة، قال لي وين العشاء؟ رحت نسربي له هكا وقدمت للطابله، لقيته يشوف معايا وش توحشته وتوحشت ريحته، هبلني بها. وليت قلت انا خليني نجرب نحكي معاه، mais هو ما عبرنيش خلاص، قاعد غير يسكت فيا. كمل عشاه وراح قعد في الصاله. انا رحت لحقته، ثم قال لي وش بيك تلحقي فيا هكا بالتطياح، وش مستحقه اهدري. انا بديت نهدر ونبكي وقلت له سامحني، انا ما درت والو، هو اللي عيط لي، هو اللي هددني اذا ما نهزش عليه راح يطلع لعندي، والله غير انا ما درت والو. من بعد قلت له سامحني، قاعدة غير نبكي ونترجى فيه، ما حسيتش حتى لقيته قرب لعندي وجبدني ليه وبدا يعيط عليا. قال لي اسكتي عليا، قال لي انتيا الغلطة، قال لي كون عيطتي لي كون حكيت انايا معاه، علاش تحكي انتيا معاه؟ كون ما جاوبتيش خلاص، علاش عطيتيه الوجه؟ انتيا الغلطة، هو راني حاسبته ودرت له لازم، ودوكا روحي ما توريليش وجهك، وغدوه راكي تروحي لدار باباك وما تزيديش توري لي وجهك هنا وما تزيدش نلقاك هنا. غير سمعته قال لي هكا وليت انا طحت من بلاصتي وبقيت نترجى فيه، قلت له والله يسترك ما نروحش، يقتلني بابا اذا رحت، والله ما يخلي لي يقتلني وما نروحش ليه. بدا يعيط عليا، قال لي غدوه الصباح تروحي وحدك ومانيش حاب وجهك هنايا وما نشوفكش خلاص، راني كارهك عايفك، اخطيني فاهمه. قال لي اخطيني واخرجي من حياتي ما نحبكش. هو قال لي هكا وانا تدمرت، نبكي بالشقه ونحاول بصح والو، كي شغل حجره قدامي والو، حاجة ما تحركت فيه، ما حنش عليا، والدمعه هذيك ما بقاتش خلاص تحبس ولا تطيح وحدها وحدها. شوية عطاني دراهم هكا لحم عليا، قال لي غدوه الصباح نوض ما نلقاكش، اذا نضت ولقيتك تلومي غير روحك، نعيط لبابك ونحكي له كلش. وراح وخلاني وانا في هميه، عيني هذوك تنفخوا وراسي يسطر، يهزت روحي بالسيف ومكركر في رجلي حتى وصلت للشومبره تاعي وقفلت الباب. طلع الصباح وتفكرت واش قال لي والتهديدات تاعو هذي كامل، اي لبست قشي ومديت والو معايا وخرجت، ما فهمت وين رايحة وين من رجليا هذوك مديني، قاعدة غير نكركر في روحي برك ونخمم اذا رحت لدار بابا راح يقتلني، ومرت بابا اكيد راح تعمر له راسو. انايا هنايا ونمشي في الطريق هكا حتى لقيت روحي انا طرت وتخبطت في الارض واحد الضربة كي شغل اعصار هكا، داوني للسبيطار، قعدت سمانتين في غيبوبة كل ميت هكا. نهار اللي فطنت فيه لقيت صهيب قدامي، غير حليت عينيا بدا هو يبوس فيا هكا ويحضن ويبكي بالشهقه ويقول لي الحمد لله رجعتي لي. جات عجوزتي وسارة وبابا واخت صهيب الكبيرة، يعني جو كامل وبقاو يحكوا معايا. وثم فقط كي قالوا لي باللي موتو ضرباتك سمانتين وانتي في غيبوبة وحياتك كانت في خطر، mais الحمد لله رجعتي لنا، الحمد لله يا ربي كي رجعت سلامات. المهم عقبت ايامات في السبيطار وصهيب يعامل فيا كالاب الحنون هذاك كشغل ما صرا والو، ويقول لي بنتي ويوكلني ويدللني ويلبس لي قشي حتى الحق نهار يخرجوني من السبيطار. جا صهيب هزني حتى وصلني للطوموبيل ورحنا وداني لشمبرتو هكا وحطني يعني شمبرتنا، قال لي لهنا ترتاحي خير. ومن بعد جا لعندي هكا وبقى يشوف معايا ما هدر والو غير يشوف معايا، شفتو عينيه بداو يدمعوا هكا. قدم لعندي هكا وقرب لي، قال لي حسبت روحي راح نخسرك. قال لي نهار سمعت بالخبر هذاك طرت من بلاصتي، ما فهمتش كيفاش وصلت للسبيطار، ما قدرتش بلا بيك. قالوا لي بلي حالتك خطيرة، انا سمانتين عقبتهم مهموم بلا بالك هكا ونستنى فيك غير تحلي في عينيك. قرب لعندي هكا وحضني، قال لي انا السبه، وكل ما عيطتش عليك وقلت لك اخرجي ما يصرالكش هكذا، كل ما صرا والو، سمحي لي ربي يخليك ليا، سمحي لي. طلعت له انا راسو ومسحت له دموعه، قلت له انا ما درت والو. شاف قال لي اسكتي، على بالي انا غلطت كي ما عطيتكش فرصة تشرحي لي وسمحي لي، ودوكا نعوض لك على كل شيء، غير بقاي معايا برك وما تخلينيش، راني نحبك بزاف. قرب ليا هكا وحضني، وبقينا محضنين بعضنا، رقدنا بواحد الكالم كشغل ملائكة. واش توحشتو وتوحشت ريحتو. تلمو فاتو يومين وانا تحسنت هكا شوية خير من قبل. نضت هكا صباح لقيتو دار لي الفطور، جا نوضني من فراشي، هزني هكا ويشم في ريحتي، قال لي صباح الخير يا عينيا يا قلبي يا عمري، انا عجبني الحال. اداني هكا افطرنا وكملنا، لقيته هزني وداني هكا للشومبرا، قال لي تعقبي نهارك قدامي اليوم. شفت معاه انا حشمت، قرب لي قال لي عندي قداه وانا حامل روحي بها ما نقيسكش، خاصة نهار صرا المشكل هذاك ما قدرتش غير نشوفك انايا نذبل. وبدا يهضر في كلام ما نقدرش نقول لكم، نفوتوه خير. رحت فيها انا قلت له احشم، قال لي علاش نحشم ياك راكي مرتي وقداه وانا صايم اليوم، ما احم نفوتوها هذه خير. انا هكاكا حتى نطرت ما بلاصتي، راح المرض ضربه واحدة. قلت له لا لا، وهربت. جا لحقني، هربت انا نجري لل salle de bain وقفلت الباب على روحي، هو لحقني وبدا يضحك، قال لي اخرتها حتخرجي ولا تبدي ثم، ولا يطبطب ويعاود وانا ساكته، ويعيط لي وانا ساكته. قلت مادام نيا هنا دخلت خليني نضربها بتدويشه خير. رحت تدوشت وكملت، لقيت روحي ما دخلتش قشي معايا. كيفاش ندير دوكا؟ يا قلت خلي نلملم روحي هكا بالسربيته هذيك ونخرج، بصح اذا يشوفني هكا كملت عليا نخمم كيفاش نخرج. حتى سمعت الباب هذيك تخبط، قلت خلاص ما لا خرج، هذه هي فرصتي. فتحت الباب هكا وخرجت، حتى لقيته جبدني هكا ليه وانا خلاه. رحت وليت طماطيشه، اول شافني هكا شعري مبلول ومانيش قريب مهم، قال لي اليوم ما تخلى عليك. احم نفوتوها هذه خير. المهم من هذاك النهار ولا كل يوم هكا ما يقدرش يبعد عليا. فاتو ايامات ورجعنا كي قبل او احسن، عشنا شهور مع بعضنا ورانا قريب نقفلو العام، والحمد لله يا ربي الحب راه يزيد بيناتنا. ومع الوقت عرفت باللي راني حامل، حامل. ربي يرزق كل محروم ان شاء الله، ويعمر كل حجر ولية بالذرية الصالحة يا ربي، ويفرحكم الفرحة اللي فرحتها. تعرفوا هذاك النهار كي سمعت بالخبر هذاك وليت انايا ميتة بالفرحة، ولا هو معيشني كل ملكة. ودركا راني مع الوحم والمشاكل تاع الوحم راكم تعرفوها. الحمد لله يا ربي راح يكون عندي طفل ان شاء الله نسميه، ورايحة نسميه أنس بإذن الله تعالى. ادعوا لي برك نوض بسلامة. وهذه هي قصتي يا البنات، عاشت حياة قاسية كشغل يتيمة، بصح الحمد لله يا ربي ربي رزقني براجل يحبني ويخاف عليا، malgré صراو مشاكل mais فاتو الحمد لله، وراني فرحانة معاه يحبني ونحبه. وربي يرزق كل امرأة براجل يحبها، وربي يجمع القلوب إن شاء الله. ادعوا لي نوض بسلامة يا ربي. ولا هنا نكونوا ختمنا مع بعضنا القصة تاع اليوم، القصة هذه تاع متتبعة عندي في القناة قصص نينا. ان شاء الله يا ربي اللي عندها قصة تبعثها لي في الانستغرام وتقول لي حابة نحكي لك حكايتي، واكيد راح ن répondi عليها. ولا هنا ما تنسوش تخلوا لي j'aime و commentaire شباب كيما نتوما يا البنات، واكيد اللي ماشي مابونيا نقول لك abonner باش اللمة والعائلة هذه تكبر مع بعضها. سلام.